دايما يا سكر ياللي سابقة بجد سنك. اضحكي خليني اضحك ضحكتك بترد روحي. هي مين يا ابني اللي تضحك؟ هو انت مرتبط اصلا ولا بتكراش على حد ولا في حد معبرك؟ ايه يا ابني اللي انت بتسمعه ده؟ يا ابني حرام عليك مش كده، ما تركز معايا بقى، الله يخرب بيت غباوتك. ما علينا. انت عدت على الناس عشان العيد بكره صح؟ يخرب بيت ام العته الاجتماعي بتاعك. افتح يا عم عيد على الناس دلوقتي. طبعا محدش هينقذك غير بايثون دلوقتي. بايثون راجل التاسك اوتوميشن. اللي بيحصل في الخلفيه دلوقتي كالتالي: مرحله الاستطلاع بيشوف لو حد كتب الكود قبل كده والمكتبات المتاحه والناس واقفين فين، ودي مرحله مهمه جدا بحيث انك تبدأ من حيث انتهى الاخرون. بيجمع الكود اللي لقاه ويثبت المكتبات ويكون سكريبت اولي، وغالبا لما هيشغله هيلاقي مشاكل هيصلحها ويجرب، ويلاقي مشاكل ويصلحها ويجرب. بعد كده هيحتاج يزود خاصية او يحسن اداء الكود فتحصل مشكلة فيصلحها لحد ما نوصل لنسخة مستقرة بفضل الله. بالمناسبة الموضوع ده اخد منه صافي 6 ساعات، واضطر يصلح مشاكل وباجز في المكتبة اللي استعملها اصلا. هو كسول وفيه العبر بس يعني فاهم كود شوية صغيرين. ده السكريبت النهائي، مش شرط تفهم كل تفصيلة، هشرح لك بس البنية بتاعة السكريبت. اول 4 سطور دول مكتبات بيساعدونا في الكود. هنا بنحط عدد الاصدقاء اللي انت عاوز تكلمهم. لو حطيت 1 هنبعت لاخر 1 انت مكلمه، لو حطيت 100 هنبعت لاخر 100 انت مكلمهم، بس ما تحطش عدد اكتر من عدد الاصدقاء. والبلاك ليست عشان الاكس والناس اللي انت مش عايز تعيد عليهم. والسطر ده الرسالة. ال4 سطور دول بياخدوا منك اسم المستخدم والباس بتوع الفيس، وشوية السطور اللي فاضلين هما اللي بيعملوا الشغل. ما زالت عندي افكار وتحديثات بس مش عايز اخلي الموضوع اوفر. هتلاقوا لينك المشروع في الديسكريبشن تحت للناس المهتمين بالتفاصيل، وهنبقى نتواصل ونعمل تحديثات ان شاء الله. كل الناس بقت عايدة على بعضها. كل سنة وانتم طيبين وكلكم بخير وصحة وسلامة. دمتم طيبين. السلام عليكم.